وأولو العلم قائما بالقسط. سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله الله الله، ما شاء الله، لا إله إلا الله. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله، طيبة ما شاء الله، بارك الله في صوتك، ما شاء الله ما شاء الله. إن الدين عند الله الإسلام. الله الله ما شاء الله. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. الله الله الله. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الله الله، ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك، ما شاء الله. اللهم زد فزد. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت الله الله.
وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. الله الله الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في صورة ما شاء ركبك. الله الله الله. لا إله إلا الله. إن شاء الله إن شاء الله. كلا بل تكذبون كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما ما شاء الله. اللهم زد وزد. ما شاء الله ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله ما شاء الله. وإن الفجار لفي جحيم. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. الله الله. وما أدراك ما يوم الدين. الله ما شاء الله ما شاء الله. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس